فوا تكون ان عدد زوجي بي كتنعدم. صافي. دابا غنعطيوه الخيار رقم 2 اللي هو ان كتساوي 2 بي بلس 1. دابا الا كانت ان عدد فردي ايوا 1 بير بي كاش كتساوي، دونك بي ديال 2 بي بلس 1 كتساوي 1 ناقص 1 أس 2 بي بلس 1. On va voir. 2p plus 1 sur 2p plus 1 fois pi. Fois pi. صافي داكشي كاين. دونك اشنا هي ناقص 1 أس 2p بلس 1. ناقص 1 أس مكيبانش هنايا. واخا دابا كلشي يبان. ناقص 1 أس 2p بلس 1 هي اش؟ المهم شحنا هادي بي 2p بلس 1 هي ناقص 1 كتعوض هنا 2p بلس 1 حتى هنا 2p بلس 1 حتى هنا 2p بلس 1. دونك دابا بغيت نحسب هادي ناقص 1 أس 2p. ناقص 1 أس 2p بلس 1 هي ناقص 1 أس 2p نضربها في ناقص 1 أس 1 ياك. ناقص 1 أس 2p هي شحال؟ ناقص 1 أس 2p هي 1. إذا هي 1 نضربها في ناقص 1 أس 1 هي ناقص 1. دونك ناقص 1 أس 2p بلس 1 هي ناقص 1. بيان اوكي. دونك إلا عوضتي هنايا ناقص 1 غتعطيك 1 زائد 1 هي جوج على اش؟ دونك بي لي 2p بلس 1 كتعطينا جوج على 2p بلس 1 نضربها في بي. صافي هي هاديك 2 على 2p بلس 1. دونك بي لي ان عندو جوج حوايج. يا زيرو إلا كان ان كتساوي 2p، يا جوج على جوج على بي مضربة في 2p بلس 1 إلا كان ان كيساوي شحال؟ كيساوي 2p بلس 1. صافي فهمتو لحد الساعة دابا تكونوا فهمتو بي ان منين جبتها. دابا تكونوا عارفين السيغي دو فوري. السيغي دو فوري هي ان اف لي هي اف لي سميتو اف لي اكس اذا جاز القول هي اف لي اكس. اف لي اكس هي ا 0 sur 2 بلس انتيغرال بلس سيغي ديال ا ان كوس ان اكس بلس بي ان سين ان اكس. هذه هي سيغي دو فوري. دابا نعوضو ا 0 هي 1 ا ان هي 0 دونك غادي تحيد بي ان هي هادشي هذا حتى هو تحيد كيساوي 0 في 2 بي دونك كتبقى هادي هي جوج على بي في السيري ديال 1 على 2 بي بلس 1. مزيان صافي انا عوضت بي ان وباقي السينوس ديال السينوس ديال ان اكس. دونك بي ان ها هي غير هاد 2 بي خرجتها برا ها هي جوج على بي 1 على 2 بي بلس 1 1 على 2 بي بلس 1 ها هي نفسها وهاد السينوس ديال ان اكس. دابا اش غندير باش نحسب دابا الا جينا رجعنا للسؤال نلقاو بلي ان هادي تقريبا كاينه هي 2 بي بلس 1 هي 2 ان بلس 1. المهم باش ما تدوخوش غنولي نخدم بان ديرو هنا بلاصه بي ديرو فيها ان باش ما تدوخوش بلاصه بي نديرو ان هنا و ان هنايا. غير هو المشكله دابا هي ناقص 1 أس ان ما كانوش هنايا. ثانيا المشكل رقم 2 هي كيفاش غنحسبو هادشي وعلاش خرجنا هادشي اصلا. اش غنديرو بهاد الفورميل دابا اللي خرجنا. دونك المهم عندنا واحد الجزء اللي هي 2 بلس 1 ها هي 2 بلس 1 ولكن فوق خاص يكون فيه ناقص 1 أس. اذا انا نرجع للسطر غندير مثلا دونك اف اكس هي هذه اف اكس هي هذه صافي. دونك انا بغيت نحسب اف لي بي سور 2 شحال غتعطيني
هي واحد على جوج زائد جوج على بي، يعني فيما كان إكس نعوضو بي على جوج. السيري ديال واحد على 2 بلس 1 سينوس ديال ان بي سور 2. سينوس ديال ان بي سور 2. إذا تخيلوا معايا ان بي سور 2 غنبداو بزيرو. زيرو في بي سور 2 هي زيرو. السينوس ديال زيرو شحال؟ السينوس ديال زيرو شحال؟ السينوس ديال زيرو، المهم السينوس ديال زيرو هي زيرو ثم واحد. إذا السينوس ديال بي سور 2 هي واحد. جوج السينوس ديال بي زيرو. 3 السينوس ديال 3 بي سور 2 هي ناقص واحد. 4 السينوس ديال زيرو، وهكذا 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 وهكذا. ولكن تأكدوا بلي أننا حيدنا من قبل الأعداد الزوجية. دونك هاد السيري غتمشي غير في الأعداد، في الأعداد. نسيت واحد الحاجة. هنا مكايناش ان، هنا كاينة دوزين بلس ان. هنا دوزين بلس ان. سمحوا لي والله لا غير نسيتها. دوزين بلس ان. هنا كاين غير الأعداد الفردية. دونك غناخدو غير الأعداد الفردية. عاودو تخيلوا معايا. دابا نبقاو نعوضو هنايا بزيرو واحد جوج تلاتة إلى هادي. دونك دوزين بلس ان نبداو بزيرو. إذا واحد في بي سور 2 السينوس ديال بي سور 2 هي واحد. غتعطيك 3 في التالي. 3 بي سور 2 هي ناقص واحد، ثم 5 بي سور 2 هي واحد. 7 بي سور 2 هي ناقص واحد، وهكذا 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 وهكذا. دونك غتعطيك واحد ناقص واحد، واحد ناقص واحد، واحد ناقص واحد اللي هي شنو هي؟ اللي هي ناقص واحد أس ان. دونك هادي يمكن نعوضها بناقص واحد أس ان. إلا كانت ان كتساوي زيرو غتعطيك واحد، حتى هادي غتعطيك واحد. إلا كان ساوي واحد غتعطيك ناقص واحد، حتى هادي غتعطيك ناقص واحد، وهكذا. دونك هادي هي نفسها ناقص واحد أس ان. إذا هادي دابا غتكتب على شكل واحد على جوج زائد جوج على بي، ياك، في السيري ديال ناقص واحد أس ان على دوزين بلس ان. إذا دابا على ما أظن قربنا للجواب. كتشوف معايا ناقص واحد أس ان، ناقص واحد أس ان، دوزين بلس ان، دوزين بلس ان. اوكي، وهنا عندنا اف لي بي سور 2. دابا هاد اف لي بي سور 2 شحال كتساوي؟ اف لي بي سور 2 شحال كتساوي؟ اف لي بي سور 2 عندنا لا فونكسيون اف لي اكس. الا كان اكس بين ناقص بي و زيرو فراه كتساوي زيرو. الا كان بزيرو بي راه كتساوي واحد. واش بي سور 2 بي سور 2 ما جا كنتمي واش هذا ولا هذا؟ طبعا كتنتمي لزيرو بي. بي سور 2 كنتمي للمجال زيرو بي. دونك اف لي بي سور 2 كتساوي واحد. هادي راه هي واحد صافي. هذيك راه هي واحد. دونك باينه دابا بانت لكم القضيه. غنحول هادشي كل لهادشي وغنلقى هادي. اذا السيري ديال ناقص واحد أس ان على دوزين بلس واحد هي واحد. تحيد من واحد على جوج هي واحد على جوج، ياك، واحد على جوج. واحد على جوج غنضرب في بي الفوق نقسم على جوج هي بي سور 4. شوف واش كاينه بي سور 4 بعدا. صافي هي بي سور 4 صافي. بي سور. اذا هذه الطريقه ديال ديريشليت. On appliquant le théorème de Parseval, la somme de la série هذه فوالا. واخا دابا نشوف. دابا وصلنا للسؤال رقم 12. On appliquant le théorème de Parseval, la somme de la série vaut واحد فعلا. دونك اشنا هي théorème de Parseval؟ théorème de Parseval كتقول لك ان a0 au carré sur 2 plus série 0 حتى l'infini طبعا ديال ان au carré plus bn au carré كتساوي لينا l'intégrale لا 1 sur p
لانتيغرال من موان بي تال بي ديال اف لإكس كاري دي إكس. دونك هادي كتساوي هادي. نحسبو هادي بداية. حنا واحد على بي انتيغرال موان بي حتى بي ديال اف لإكس دي إكس. عندنا هاد اف لإكس كتساوي زيرو في المجال موان بي حتى زيرو. دونك نحيد داك المجال، غتولي هي واحد على بي انتيغرال من زيرو حتى بي ديال دي إكس واحد وكاري، حيت مجال بهاد المجال كتساوي فيه في واحد وكاري هي واحد. دونك غتعطينا هي واحد. دونك هادي دابا ولات أنا أزيرو أو كاري على جوج بليس سيري ديال أ إن أو كاري بليس بي إن أو كاري كتساوي واحد. دونك أزيرو كنعرفوها و أ إن كنعرفوها و بي إن كتعرفوها. إذا أ إن كتساوي زيرو، بي إن كان الفوق و أزيرو كتساوي واحد. هادشي سبق لينا حسبناه. إلا مكانش في هاد الفيديو كان في الفيديو السابق، وأرجو مشاهدة جميع الحلقات حيت هادي راه سلسلة بلاي ليست ديال التصحيح ديال إكزام أناليز من الأول ديالو حتى الآخر. إذا تابعوا معي حتى الأخير. دونك قلنا أنه أ0 سيغ أو كاري سيغ جوج بليس سيري ديال أ إن كاري بليس بي إن أو كاري كتساوي أن. ياك كتساوي أن. أ0 هي واحد، دونك واحد على جوج زائد سيري أ إن كتساوي زيرو، بي إن كتساوي هي واحد على كاينة واحد هي واحد على دو بي. المهم ها هي، حيت هي دو بي بلس أن، حيت إلا كان دو بي كتساوي زيرو ناخدو ديال دو بي بلس أن هي جوج على، المهم هي جوج على بي مضروبة في واحد على دو بي بلس أن، هي دو جوج على دو بي بلس أن فوا بي بحال هكا. هادشي أو كاري، ها هو بي إن أو كاري، ها هي بي إن أو كاري. وطبعا هادي إن منحطوش بي هنا، هادي إن دوزين بلس أن فوا بي فوا هاديك كتساوي واحد. إذا واحد على جوج أمبليك واحد على جوج زائد هاد جوج أس اثنان هي ربعة، بي أس اثنان هي بي أس اثنان، سيري ديال واحد على دوزين بلس واحد أو كاري إيكالا واحد. علاش كنقلبو حنايا نقلبو على هادي؟ دونك هادشي كامل ندفعو هاديك الجهة. إلا نقصنا واحد على جوج ديال الجهتين غتعطينا هنايا واحد على جوج. دونك تحيد هذا نبدا هنا واحد على جوج. ياك بقى لينا ربعة على بي أو كاري. دابا نضرب في بي أو كاري الفوق هنا غنقسم على ربعة. دونك هي السيري ديال واحد على دوزين بلس أن أو كاري ما هي إلا بي كاري سيغ ويت. بي كاري سيغ ويت هي إجابة أو، بي كاري سيغ ويت. دابا الجزء الثاني من هاد الإكزام بالنسبة لهاد لانتيغرال يعني ماشي ما لقيت حتى وحدة في هادو نهائيا، ما لقيت حتى وحدة في هادو. دونك داكشي درت. بالنسبة لطريقة الحساب ديالو، بالنسبة لطريقة الحساب مثلا نحسبوه واخا غنحسبها له. يلا انتبهوا معي وشكرا لكم. L'intégrale de sinus 3 de x cos carré x ضد x. شنو يمكن لينا نديرو في حالة مثل هاد الحالة؟ يمكن لينا مثلا ناخدو كوس كاري دو اكس هي واحد ناقص سينوس كاري دو اكس. ياك
كوس كاري دو اكس هي واحد ناقص سينوس كاري دو اكس. يمكننا ناخدو يو تساوي سين اكس أو لا داعي لذلك. المهم انا كنفكر دابا كيفاش غنحسب هادشي. المهم غتعطيك سينوس اس 3 سينوس اكس غتعطيك انتيغرال ديال سينوس اس 3 دو اكس ديال اكس ياك زائد ولا ناقص ولا هادشي زائد ولا ناقص انتيغرال ديال الهدف هذا هو سينوس اس 5 ديال اكس سينوس اس 3 دو اكس هو شحال؟ سينوس اس 3 دو اكس نحولنا على الطريقة اكسبونونسيال غيجينا اسهل. نفترض انه يعني سينوس اس 3 دو اكس، واخا نحسبو كل واحدة على حدة. نحسبو هذا انتيغرال ديال سينوس اس 3 دو اكس ياك ديال اكس، ناخدو هو انتيغرال ديال سينوس اكس و كاري ديال اكس هو الانتيغرال ديال سينوس اكس واحد ناقص كوس كاري دو اكس ديال اكس هي انتيغرال ديال سينوس اكس ديال اكس ناقص انتيغرال سينوس اكس فكوس كاري دو اكس. المهم كوس كاري دو زحمتها هنايا شويه، واخا هي تسطر نرجع تسطر. هما غادي نضربو في هادي ناقص غادي نضربو في هادي هي انتيغرال ديال سينوس اكس ديال اكس ناقص انتيغرال ديال سينوس اكس فوا كوس كاري دو اكس ديال اكس. الانتيغرال ديال سينوس اكس هو طبعا كوسينوس اكس ناقص انتيغرال ديال سين اكس كوس كاري اكس هو شحال؟ عندنا هنا بحال قلتي اف بريم خاصنا واحد ان اف بريم هي مع دما خاصنا ان وهنا كاينه اف اس ان. اذا هي نكتبو هنايا زائد كوس 3 دو اكس مقسوم على 3. دابا الا درنا اشتقاق لهادي عطاتينا 3 على 3 هي واحد فوا الديريفي ديال كوسينوس هو مان سينوس هي مان سينوس فوا كوس كاري دو اكس صافي هادي. بون ها بارتي نسميوها واحد بارتي واحد. دابا البارتي دي جوج هي سينوس نص 5 دو اكس ديال اكس. في هاد الحالة ميمكنش نديرو نفس العملية، ميمكنناش نديرو نفس العملية. صراحة ولله بلاتي نفكر واحد شوية. اوكي نشرح الديتاي بعدا. اذا اللي بغينا نحسبو هي هادي اللي بغينا نحسبو صافي، وهادي كتعطينا هادي ناقص هادي غادي نعتبروها واحد بارتي واحد وهادي بارتي جوج وغنديرو ناقص بيناتهم في الاخر. المهم هادي بارتي جوج. دابا نحسبو بارتي جوج بارتي واحد خرجت لينا هي بارتي جوج. المهم الطريقة اللي غندير لهادي يعني شوية المهم يمكن ما عمركم شفتوها ولكن كاينه. اش غندير ديريفاسيون هي انتيغراسيون. اوكي انا نديريفي شي حاجه وانتيغي شي حاجه. اشنو غندير فاش نانتيغري؟ غنديريفي سينوس كاري دو اكس. شنو غيبقى ليا هنا؟ غيبقى سينوس 3 دو اكس، حيت سينوس 3 دو اكس مضروبه في سينوس كاري دو اكس هي سينوس 5 دو اكس. كاينه ولا ما كايناش؟
دونك انا انتيغري سينوس أس 3 دو إكس. لكن كيف هذا؟ كيفاش ندير في سينوس وكاري دو إكس؟ سهلة، ديرها جوج في كوس إكس في سينوس إكس، سهلة ماهلة هادي. طبعا بليس هنا هادي سهلة ماهلة، ولكن كيفاش انا ننتيغري انا سينوس أس 3 دو إكس؟